قلبي عشق لي من وانا وها لي jamais جات على بالي ما خليته منيتو نجيبه ما خليته لا خليته منيتو. سير نيشان بلا ما تدور. لا بس مش عارف. مع الباب. ما هذا غير الأمر. يا ما حراش. تندير 10 تضرب عليها صقع ترافب. يلا سيري تكيف شي بلاصة نمشي. ما دار ليا والو. شكرا. الله يسهل عليك يا ربي، الله يسهل امرك. يلا زيدي نمشيو. والاخرى تقول لك علاش ما كندوق غير البرا على شندوك قالت لك ما تصوريش كندوق غير البرا. ما سمعتهاش انا فرحت. هي تقول فيها ولا كان تشد بلاصة البرا. في الطروماطو الفوق، الطروماطو الفوق. ندوزو واقيلا من هذاك الشيء اللي تصور. بالنسبة من قطار السرطان نطلع هذا سويسي باش نشوف الطبيب يديروا لي العملية. المهم اليوم غنقاد كلشي ان شاء الله ونقول لكم. ايوا بعد ما دقيت المورفين جيت للسبيطار باش نشوف وقتاش عندي العرس. وقتاش عندي العرس، وقتاش عندي العملية. داو معايا انا في السبيطار. هذه الكاتكات ديالي حيت هنا ما كاينينش الكاتكاتات. اليوم 3 عيد. ونفهمك ربي مهمتي. داك ال protège ما كاينش. نوصل للدار ونشرح لكم علاش باقا معطلة عندي العملية. وناري اقسم بالله الى السبيطار وقسما برب الكعبة داير بحال هكا عمرني دخلت ليه شي هكا بحال هكا، كاين غير الحديد، كراسة بلاستيك، ال grillage، زليج la musique، زليج طاير ليه طرف، طاير ليه الاخر. انك في المغرب لا تستغرب. ايوا تنضرب الحيمات ماما، نسالي الحولي عاد نجي نجيب معايا قطيبات السبيطار. وما درت فيه عافيش، عرفتي راسي كله دماء، يعني من دار كل نهار كنغسلو. البارح ملي وصلت للدار نعست، بغيت ندير لكم فيديو صافي ما وصلت، خلقاتني ديك الكينه الالبراز، ما شربتهاش في الصباح وشربتها مع وقيت الغدا، صافي نعست ما فقت. ما فقت هي الفيقات، وما فيقاتنيش كنت غنعس، فيقتني مع 9:30. قلت لكم جيت تعشاي، نوض نتعشى، تعشيت وشدني الحريق. ويلا مسكين جا عندي واحد الدري بالحومه، قال لها قشي ما عيطاليش، بغا نمشي للسبيطار، كل نهار دكيت لي برا، رخف عليا شوية، غير مشى هو لدارو بنص ساعة وقبطني عاوتاني الحريق، ونعيط لواحد الدريه ساكن قريب لينا، جا هو يديني مسكين حدانا. وفي نفس الوقت لقيت واحد المريض ساكن في سيدي موسى حدانا، مع حنا وصلنا للسبيطار مع ديك هو 12 بحال هكداك، 12:30، مسكين ما لقينا اللي يجيبو، جناه معانا بحال ربي مكتب ليا نمشي في ديك الوقيته باش يجي معانا. حتى كيتعامل معايا واحد les profs كبير ما شاء الله، الهضرة ربي كبير. دابا ورجعت. المهم شحال من l'ambulance دخلت، عرفتي داكشي زعما لا اله الا محمد رسول الله. ونخليكم مع الفيديو ونقول لكم واحد الخبر بعدا سميتو دابا زويونه وخبار اخرى ما زويناش. المهم وحده كتغطي على اخرى، ما يمكنش كلشي غيكون زوين في الدنيا وكلشي غيتيسر لك. المهم بقاو معايا. درت ماما جبتها في البارح، قالت لك تقطعات ولا بغيتيها زايدة 10 5 دراهم، كارطه 5 دراهم زادت 10 ريال، وكارطه ديال 10 دراهم زادت على درهم. المغاربة لما خربونا ما يهزوناش. ومع السبيطار l'appareil بيموت. نخليكم معايا من السبيطار نعاود لكم كلشي، دعيو معايا. المهم اخوتي كيما وصلنا للدار، وصلت ما كذبش عليكم، ما قدرت ندير حتى حاجة، غير وصلت دكيت ابره ونعست. بغيت نقول لكم هو انني مشيت واستقبلوني، وحيت على حساب ال work انا باقا صغيرة، يعني باقا لا صغير 24 عام، داك ال work ما كيكونش متوفر بزاف، يعني بحال كيكومونديوه. المهم تعاملوا معايا، قال لك ان شاء الله عن قريب غادي نعيطوا لك. احنا مازال كنساينو. كنتفاجئ بهاد الايامات، خاطري ضيق عليا ومعصبه. ملي جيت نشوف لقيت رجع لي داك المرض ديال la sinusite، وملي كرجع ليا مع كيكثر عليا les crises، وفي نفس الوقت داك المرض ديال l'épilepsie ديال الاعصاب حتى هو كيكثروا ليا، حيت حاشاكم كنجبد la sinusite اللي هو l'abcès، مبغيتش نقول سميتو حيت خاطر ديالي كيضرني، شني كتخرجي مني من فمك. سمحوا لي، الله يسهل عليكم، ولكن ما قدرتش، بغيت غير نشرح لكم اكثر، اقسم بالله ما قدرتش كاع. عافاكم، واحد الحاجة بغيت نسولكم على هادو، déjà كنت كنديرهم ودابا ما مده ما استعملتهم، بقيتش عارفه علاش كيليقوا، بغيت غير نفهم. الله يسهل عليكم، اللي عنده شي نصيحة على هاد فلورلاكس يجاوبني عليها. الناس ديال برا خلوا لي في les commentaires علاش كتصلح هذه، الله يجازيكم بخير. عييت ما نقرا ولكن ما مكتوبة الاغلبية بالايطاليا. الله يجازيكم بخير. وعندي منها كنت déjà خديتها ولكن ما بقيتش عاقلة بالضبط علاش فيها 10 ملغ. المهم قولوا لي وخليكم شوفوا داك ال trajet راه كله كنضربو الصباح وبعض المرات في العشيه. دابا خديت غير مغنيزيوم على الاقل ترخيني غير شوية، يعني حالتي النفسية مريضه والله القسم، بحال لو بديت كنرجع لداك الاكتئاب اللي شنو نقول لكم، لا اله الا محمد رسول الله. وسبحان الله كتعيط ليا ساره اختي الصديقة ديالي اللي كنقول لكم دعوا مع ماماها مسكينه متوفيه عايشه في ايطاليا، اقسم بالله دابا المرة الثالثة كتعيط ليا كتقول لي غنصيفط لك شي بركة مع الوقيته اللي كتسالي ليا البرا. ها نتوما الوقيته اللي كتسالي ليا البرا كتعيط ليا ساره، بحال ربي كيعلمها. ونبغي نقول لها شكرا بزاف، واي حاجة درتيها معايا انا بغيتها لك فرحه، وبغيتها لك ان شاء الله شي خدمة زوينة، وبغيتها لك رحمه لميمتك ورحمة لجميع الامهات ورحمة لامي السعديه الله يرحمها، اليوتيوبر ديالنا منا كاملين الله يرحمها، والله يصبر بنيتها. زعما ديك البنت راه دارت معاها كثر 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 من الجهد، ولو شي ناس تيقولوا لا راه دارت بها ال buzz، نقولوا دارت بها ال buzz ولكن راه هزاتها دير بها ماشي غير ال buzz، ما عرفت شنو، راه ولادك ديال بصح وما كيهزوكش، ولادك ديال بصح وكيلوحوك، غير دير ال buzz ودير ما عرفت اشنو، ولكن راه شغل كانت مهليه فيها، يعني راه الله يرحمها ويرحم ميمتي ويرحم جميع اموات سيدنا محمد. وشو نقول لكم، الحمد لله على كل حال. دابا غناخذ غير هادي مغنيزيوم، حيت وليت دابا تقولوا لي ديك الكينه راه غتكالمي وتعطيك واحد الحيوية، نشربها صافي. نفسيتي ضيقت بزاف والله القسم، وليت باغا غير نخرج. تصوروا رجلي ضراني وبدا كندير العكاكز والكروسه، ونقول قد ما كنتش كنتقبل اني نخرج بالكروسه، وتقول لهم خرجوني فين ما كان شي عيد ميلاد شي حفلة شي هذاك، نقول لهم عيطوا لي واخا ما نكونش معروضة نمشي معاهم، هذاك اللي معروض نمشي معاه. وليت باغا غير نخرج غير نفوج. عندي لبنتي عيد الميلاد نهار 7، غندير لك عيد يا ماما عيد الميلاد. ما نديرش عيد ميلاد انا صافي من نهار ما تمومتي. لا غندير لك عيد ما بقى عندي لا فرح لا والو، باش تبدلي ولا والو. ما سمحوا لي ما نديرش هادو حداكم حيت خصني نفارو، هذا احتراماتي لكم. هذا الماء ديال البحر او تا هو والله تسال. هاد شوف ساره ربي كيبغيك. سبحان الله البركة كتصيفط ليا ساره، كتمشي كناخذ هاد الدواء، وهذاك هي احسن cadeau عندي انا. دابا تقول لي في عيد ميلاد شنو نجيب لك، نقول لك جيب لي paquet ديال اكيبو، حيت عندي انا cadeau دي هي انني ندور ونلقى دوا حدايا ديال الحريق وندقو وفوتني الحريق. راه حرق سرطان ماشي عادي. ها هي هادي حتى هي، اقسم بالله الا بقات منها غير جغمه، قسما برب الكعبة. اصلا ديما في اواخر الشهر عندكم 28 29 30 كيسالي ليا الدواء. الحمد لله على كل حال، وربي كبير، ربي كبير. بغيت ندير غير العملية ديالي، واخا يحيدوا ليا الفوق الفخذ الفوقاني والعظم الفوقاني وهذا، غير نتمشى بحالي بحال الناس، حيت لانني vraiment كنتعذب بزاف وحق الله. ودعيو معايا في كومونتيرات، وكنحماق عليكم كاملين. هاي دابا الفرمليه ديالي دير ليا ليبرا المهمة ديالي، كتقول لي ماما الناس كتمشي منطقة هكا اللور، انا غيديوني منطقة هكا القدام. والله كتغامر معايا مسكينه ماما. الامهات والوالدين، والله الوالدين شي اللي عنده رضا الوالدين والله ما يخيب، اقسم بالله. شي اللي يرضي عليه باه وميمته والله ما يخيب، واللي كيوقف مع والديه والله ربي ما يخليه حتى لاخر لحظة، وربي ينزل عليه الفرج. تهلاو في والديكم، حيت الا خطاوكم الوالدين راه ما بقات لا حياة لا حتى شي حاجة. والحمد لله على كل حال، وكنحماق عليكم. وما تنساوش تخليو لي في les commentaires، الله يسهل عليكم على هاد فورلاكس، تقولوا لي ديالاش، الله يسر امركم. انا شكيت انها ديال الراس، ولكن ما عرفتش حيت جاتني من برا. عافاكم، حيت واحد السيدة صيفطت لي الدواء من برا، انا واحد السيدة توفات وبقى عندها الدواء وولدها صيفطو على اساس شي وحده عندها السرطان وعطاتو ليا، وجات لي معاهم هذه، وبغيت نتاكد ديالاش حيت فايته دايزه عندي. وشكرا لكم بزاف. وانا دابا غادي ندوق ليبرا ونتكا واحد شوية، ودعي معايا غير فوتني الحريق، الله يسهل. عرفتي كنقرا les commentaires ديالكم والله حتى كنفرح. والحمد لله القناة راه غاده، واخا باقي ما غادي نتخلص وباقي ما غادي ندير حتى حاجة، ولكن بفضل الله وبفضلكم نقدر. الا عاونتوني ودرتوا لي les abonnés وبارطاجيتو الفيديوهات غادي نقدر انني نتخلص. وباقا على الوعد ديالي، الخلصة الاولى ديالي اللي غنشد من اليوتيوب غناخذ منها الدواء ليا انايا، وشي الاخر كله غادي يتصدق على الناس ديال السرطان. اللي خاصة شي حاجة من الناس السرطان غتخاد من ديك البركة ديال اول شهر في اليوتيوب. قلت لكم دابا 3 سنين وباقا على الوعد ديالي. انتم راه غتعرفوني وكتعرفوا القناة، الى زعما الفيديو شحال طلع وشحال تخلصي وشحال راه كلشي كيطلع لكم. يعني انا القناة باقا ليا باقا مجبده، ولكن بفضل الله وبفضلكم ان شاء الله غادي يطلع هادشي الا درنا يد في يد وعاونتوني. وتا انا نعاون الناس ديال السرطان. شنو فيها ناخذ دوايا وديك البركة اللي بقات كلها غادي تعطى للناس ديال السرطان، ولو غير 100 درهم تبقى، ولو نشد غير 50 درهم ما نخلاش عندي الخلصة الاولى. وشكرا لكم بزاف وكنحماق عليكم، وتحية عسكرية وكنبغيكم بزاف.